جوجل عملتها وغيرت شكل ومستقبل توليد الصور بالذكاء الاصطناعي للأبد، وخلينا اشرح لك. السلام عليكم صديقي المصمم، انا احمد قبيل وده فيديو جديد من خلينا اشرح لك. في البداية ما ننساش اخواتنا ودعواتنا ليهم بالنصر والفرج القريب ان شاء الله. من كام يوم جوجل اعلنت عن موديل جديد غير مستقبل وشكل توليد الصور بالذكاء الاصطناعي للأبد، والموديل ده اسمه نانو بنانا. سمعت عنه اكيد، سواء سمعت او ما سمعتش احنا النهارده جايين نستكشفه وهنعرف ازاي نفتحه ونستخدمه وايه هي الحاجات اللي نقدر نعملها بالموديل ده. فيلا بينا. في البداية كده احنا نقدر نفتح الموديل ده من على كذا ويب سايت زي جوجل اي اي ستوديو وجيميناي وفري بيك لو معاك اشتراك بريميوم. فانا النهارده اعرفك ازاي تفتحه من على جوجل اي اي ستوديو ومن على جيميناي. بمجرد ما ندخل على جوجل اي اي ستوديو هنلاقي تحت كده كلمه تراي نانو بنانا. بمجرد ما هندوس عليها هتتغير معانا الورك سبيس للشكل اللي انت شايفه ده، وبكده احنا جوه الموديل نفسه. اما بالنسبه لجيميناي، بمجرد ما هندخل على جيميناي هنلاقي كلمه نيو تراي ايمج اديتنج وجنبيها علامه البنانا. بمجرد ما هندوس عليها يظهر لنا الورك سبيس ده، هنلاقي علامه البنانا وجنبيها كلمه ايمج. ولو مش ظاهره وانت عايز تجيب الموديل هتدوس على كلمه تول من هنا، هتنزل تحت هتلاقي علامه البنانا وكرييت ايمجز. اول حاجه ودي اسهل حاجه في الموديل ده، وهي ان انت تقدر تغير التيشيرت او اي لبس انت لابسه لاي حاجه انت عايزها. تاني حاجه وهي تغيير البيئه، يعني ممكن لو صحراء تخليها جليد بكل سهوله. وكمان ممكن تغير الشخص نفسه، يعني لو هو شخص سعودي او عربي ممكن تخليه اجنبي بلبس مختلف تماما. وحاجه مهمه جدا ممكن يعملها ويساعد كتير من الناس خصوصا اللي شغالين في البرودكتس والحاجات دي، ان هو ممكن تحط له صورة البرودكت وصورة الشخص وتقول له ادمجهم لي او خلي الشخص ماسك البرودكت، هيعملها لك بكل سهولة. وكمان بيحافظ على اللغة العربية على المنتجات لدرجة قوية جدا، وتقدر من خلاله تشيل اي حاجة مش عايزها في صورة معينة. وكمان تقدر تغير زاوية الصورة، يعني لو الصورة زي اللي قدامك دي فرونت فيو تقدر تقول له اديني منها الشوت توب فيو، هيدي لك الشوت بنفس وقفة الراجل وبنفس تفاصيل المكان اللي هو فيه وبنفس الإضاءة وبنفس المود وبنفس كل حاجة، وده سحر بصراحة. ودي كانت نبذة مختصرة يا صديقي المصمم عن الموديل وإزاي نستخدمه. فالموديل مليان حاجات استكشفها، واكتب لي رأيك في الكومنتس ممكن نجربه في إيه تاني. ولو أنت مهتم بالذكاء الاصطناعي ومجال الجرافيك ديزاين أكيد تابعني واستناني علشان هنجرب الموديل ده في حاجات تانية كتيرة جدا. ولايك وشير وسلام.